السلام عليكم يا شباب، معكم دابي، واليوم جبت لكم server X Mod. طبعا قبل ما نبدأ الفيديو حاب اشكركم على تفاعلكم ووصولنا الى 8000 مشترك، وان شاء الله نبقى مستمرين وياكم. وطبعا يا شباب، ذيش القناة مال تليجرام القديمة انحذفت، وسويت قناة جديدة ورابطها بأول تعليق، ويلا نبدي بالمقطع. طبعا هاي الجواهر وال gold يعني مزيفات، يعني مو صدقيات، بس تقدر تلف بيهن وما تقدر ترسل بيهن هدايا. اللي يقول تقدر ترسل بيهن هدايا هاي كذب، ماكو. شوف شباب، هاي بكل السكنات. طبعا السكنات ما تظهر بال game، يعني اذا تدخل بس تظهر الرقصات وبطريقة وحدة، والطريقة هي شباب، هذا ال server مجرد للتصوير، يعني اذا حتى تريد تقتل عدو ما يصير damage وهمي، يعني ما تقدر تقتله. ويلا مع السلامة.